قال عليه الصلاة والسلام: لأعلمن أقواما من أمتي، أقواما جماعات من أمتي يأتون يوم القيامة، اللهم أمنا يوم الحسرة والندم، اللهم أمنا يوم نلقاك، اللهم بيض وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة. لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات كأمثال جبال تهامة بيضاء يجعلها الله هباء منثورا، يجعلها الله هباء منثورا. صدقة وصيام وبر وإحسان وقيام ودعاء وصبر على الأذى وقيام بالطاعات يجعلها الله هباء منثورا. لا إله إلا الله. قال ثوبان: يا رسول الله من هم؟ جلهم لنا يا رسول الله. اسمع المصيبة، اسمع الألم، اسمع الوجع، جلهم لنا يا رسول الله. من هم يا ترى؟ قال: أقوام من أمتي، أقوام من أمتي إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. يعلمه هذا حال من ظهر على الناس بالصلاح وهو يعلم أنه يعصي الله، ثم يتستر بأعماله. ما بالك لو كشف الله الستر، لو كشف الله الغطاء، والله ما سلم أحدنا على الآخر، ولا كلم أحدنا الآخر، ولا جلس أحدنا يسمع إلى الآخر، إلا أن الله يلقي كنفه وستره على عبده. أما إنهم من إخوانكم، أي ليسوا كفار ولا منافقين، من أمة الإسلام، فيهم صدق قول الله جل وعلا: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.